بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فمعنا سورة الشرح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: ألم نشرح لك صدرك. ألم نشرح لك صدرك، المخاطب هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا الاستفهام معناه تقرير، يعني قد شرحنا لك صدرك، قد شرحنا لك صدرك. ونشرح معناها نوسع، والمقصود بالصدر النفس والقلب، والصدر ينشرح بقبول ما قضاه الله سبحانه وقدره. هذا هو المقصود بشرح الصدر، أن يرضى الإنسان بما كتبه الله وقدره وبما قضاه، ويقوم بما أمر به من توحيد الله عز وجل وإخلاص العبادة له. فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. قول الله عز وجل: ووضعنا عنك وزرك، يعني غفرنا لك ذنبك. ونبينا صلى الله عليه وسلم مغفور له ذنبه، ما تقدم منه وما تأخر، ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. وقول الله عز وجل: الذي أنقض ظهرك، يعني أن الوزر الإثم الذي يثقل ظهرك ويتعبه ويؤلمه قد يعني أذهبه الله عنك، لأن الذنوب ثقيلة على الإنسان، تتعبه وتنهك قلبه. فنبينا صلى الله عليه وسلم كما عرفنا قد غفر الله له عز وجل، وعلمنا أن الذنب يثقل الظهر، وقد غفر لنبينا صلى الله عليه وسلم. ورفعنا لك ذكرك، يعني أعلينا لك ذكرك. والذكر يكون بالاسم مثل اسم النبي محمد، ويكون بالوصف مثل رسول الله. فقد ملأ الله حياة المسلمين بذكره، فإذا دخل الإنسان الإسلام ينطق بالشهادتين: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وفي الأذان للصلاة وفي الإقامة يقرن اسم الرسول صلى الله عليه وسلم مع اسمه عز وجل، وهكذا. فالمسلمون يقتدون بنبيهم صلى الله عليه وسلم في أكلهم وفي شربهم وفي دخولهم وخروجهم وفي أخلاقهم ومعاملاتهم، يعني يجعلونه عليه الصلاة والسلام قدوة حسنة، يجعلونه قدوة حسنة. قال تعالى: فإن مع العسر يسرا. هذه بشارة مؤكدة من الله عز وجل للنبي عليه الصلاة والسلام وللأمة، والمعنى: مهما جاء عسر فإن اليسر مقارب له لا يتركه، فبوقت وجيز يزول ويتحول ذلك العسر. والمقصود بالعسر الضيق والشدة، سواء كانت شدة في النفس أو في البدن بالمرض، أو شدة بالمال يعني بالفقر، أو شدة يعني بالولد بالانحراف، وهكذا. فالله سبحانه وتعالى قادر على أن يجعل العسير يسيرا،
ويغير الله من حال إلى حال. وقول الله عز وجل يسرى، اليسر المقصود به التنفيس وزوال الكروب وزوال الضيق وزوال الشدة. ثم قال تعالى إن مع العسر يسرا. قال أهل العلم إن في هذه الآية عسرا واحدة ويسرين اثنين، ولذلك قالوا لن يغلب عسر يسرين. وتوضيح ذلك أن العسر في الآيتين معرف فهو واحد، العسر معرف بألف واللام، واليسر منكر فهو اثنان يعني نكرة. وذلك أن اللغة العربية تقتضي أن النكرة إذا ذكرت أولا ثم أعيدت فإنها تعرف، لأنه قد مر ذكرها فعرفت. فلما لم يعرف اليسر في الآية الثانية دل على أنه غير اليسر الأول، دل أنه غير اليسر الأول، فلذلك اتضح ما أن العسر لن يغلب يسرين، أن العسر لن يغلب يسرين، فلله وحده الحمد والمنة. قال تعالى فإذا فرغت فانصب. الفراغ إذا لم يكن لديك شغل، وانصب يعني اتعب، يعني اتعب، بمعنى إذا فرغ الإنسان من أعمال الدنيا فعليه أن يتجه إلى عبادة الله عز وجل، إلى طاعته سبحانه، لأنه يكون مقبلا على العبادة طالما أنه ترك العمل الدنيوي. ولذلك نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن أن يصلي المسلم بحضرة طعام أو هو مشغول في مدافعة الأخبثين كما جاء في الحديث الصحيح. وإلى ربك فارغب، يعني لا ترغب إلى أحد سواه، أقبل إقبالا تاما على ربك، سواء أردت حصول المطالب الدنيوية أو المطالب الأخروية، فالرب عز وجل بيده تيسير الأمور، لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع جل وعلا. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. هذه أقسام من الله عز وجل ثلاثة، وجواب هذه الأقسام الثلاثة جاء في الآية الرابعة، وهي قوله تعالى لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. أقسم الله بهاتين الشجرتين التين والزيتون، وذلك للمنافع التي توجد في هاتين الشجرتين، ولأن مكان نباتهما في الأصل هو الشام، وهو الذي كان محل عيسى عليه الصلاة والسلام. وطور سينين، الطور الجبل الذي كلم الله عنده موسى عليه السلام، وسينين هي سيناء المعروفة الآن بمصر، تعرف بصحراء سيناء. وهذا البلد الأمين هو مكة، مبعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وسميت مكة بلدا أمينا لأن الناس يأمنون فيها فلا يعتدى عليهم، حتى الحيوان حتى الطير لا ينفر، حتى الأشجار التي تنبت من المطر من تلقاء نفسها لا تقطع طالما أنها حية خضراء. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.